السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم احبابي؟ بهانين بخير، صحيحتكم بخير، كلشي مزيان داخل الوطن وخارج الوطن. صحاباتي لاباس عليكم؟ هانيين بخير الحمد لله الشكر لله. ايوا كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. وهاد الناس اللي ماتوا مساكن الله يجعل ربي يكون لهم مثواهم الجنة ان شاء الله. الله يرحمهم ويوسع عليهم ضيقه القبور وبقاو فينا مساكن والله الا بقاو فينا. الاخت اللي قالت لك وريني المشتريات ديالك، هي مرحبا والف مرحبا. هي نقدم لك بعدا هاد الكوكوزي، هو قهوة الانجيزي 3 في 1. ها هي الساشيه ديالها، قهوة 3 في 1 الانجيزي لطاس متكامل. هاكا كنبدا لك عاوتاني. ها هو زيت الكوكو، هنا فطريشي بانواعه، إرجي وجيئيل، اسبيرولينا، كورديسيبس، عرف الاسد. ها هما اختي المشتريات ديالي كاملين تبارك الله ما شاء الله. ها هما هادو المشتريات ديالي، عرف الاسد، اسبيرولينا الكبيرة والصغيرة، هاد الكريمات هما. هاد الكريم هذا مزيان للوجه، gommage، وهذا مرطب. وبالنسبة للصابونه ها هي عندي وحده مبديه، ها هي الصابونه، ها هي dentifrice. الزيت ديال الشعر، سميتو هذا ماساج زيميكو، مزيان لل sciatique اللي عنده ال sciatique وداكشي. وهذه كريم شجرة الشاي، هذه زوينة للوجه، هذه اللي عنده تصبغات والكلف وداكشي، انا مجرباها هذه. وهذا اسبيرولينا غنية للتعريف، هي هذه. انا عندي 4 الاسبيرولينات هما مازال جداد، اللي بغات شي وحده شي اسبيرولينا مرحبا بها، اتصل بيا ونجيبها ليها فيما كانت. وهذا الكتيب ديالنا، هذه قهوة الانجيزي، ها هي 3 في 1. هادو هما اختي المشتريات ديولي اللي قلتي لي صوريهم، ها هما غنصورهم وغنلوحهم في القناة ديالي. وتبارك الله عليكم، ودخلوا عندي مرحبا بكم. ايوا كتبوا لي commentaire زوين وديروا لي اللايكات. هاد اسبيرولينا هذه رائعة يا البنات، هذه زوينة، ولكن كتبغي تشرب الماء بزاف، تشربي الماء ديال القلة، ها هي ديال الطين. الا بغيتي مكملات يخدموا مزيان كتشربي معاهم ديال القلة. ايوا اختي هادو هما المشتريات ديالي، شاركتهم معكم، ومازال عندي مشتريات اخرين ديال هاد الشهر هذا باقي ما جبتهمش، نشاركهم معكم ان شاء الله. خصني ناخذ شامبوان ديال الشعر و bain douche، و هادشي اللي خاصني غنمشي نجيبو ان شاء الله هاد الشهر وغنشاركو معكم. ايوا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين. ايوا مرحبا بكم عندي في هاد القناة، عائلتي الثانية، ادخلوا مرحبا بكم، شوفوا المشتريات ديالي كنشاركها معكم. هادشي ما كيخطانيش انا دابا من الدار. غيرت البقالة ديالي. ايوا دخلوا مرحبا بكم، ديروا لي كومونتيرات زوينين وديروا لي abonner. مرحبا بكم عندي وطلعوا لي القناة الله يعلي درجكم فضلا وليس امرا. وهانتوما معايا ان شاء الله ملي غنجيب المشتريات ديالي ديال هذا الشهر نشاركها معكم. مرحبا بكم، هادو هما المشتريات ديالي. يلا الله يعاونكم، خليتكم على خير. السلام عليكم، انا رجعت معكم. هانتوما البنات اللي بغات هاد سبيرولينا راهم كاينين متواجدين عندي انا دابا حاليا، ما كاينينش في المركز، ولكن انا عندي هاد الربعه تبارك الله. اللي بغاهم مرحبا بيه والف مرحبا. هما عندي الصغيرة هي هذه، هما الصغارات هما هادو. اما نبقاو عندي هاد الربعه، اللي بغاهم يتصل بيا. كدير 4300 ريال. اللي بغاهم مرحبا به، اتصل بيه فما كان. عندي الرقم ديال التليفون كاين في القناة، اللي بغاهم عيط ليا نصيفطهم ليه. مرحبا والف مرحبا. هاد الربعه اللي بقاو عندي انا، اللي بغى شي حاجة يقولها ليا ونجيبها ليه بالكود ديالي. مرحبا به. الا تقديت شي واحد بالكود ديالي كتنقص عليه شوية الاثمنه. مرحبا والف مرحبا. يلا خليتكم على خير.